السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة عمرو برو للشروحات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. شرحنا في هذا اليوم عن طريقة إنشاء تطبيق خاص بنا، إنشاء تطبيق محادثة مثل الواتساب، مثل التليجرام، مثل الانستغرام وغيره من هذه التطبيقات، أو تحويل قناتك على اليوتيوب إلى التطبيق، أو إنشاء موقع إلكتروني ثم تحويل الموقع الإلكتروني إلى تطبيق خاص بك، وكيفية إضافة الإعلانات داخل هذا التطبيق، ثم رفعه على متجر جوجل بلاي والربح من هذا التطبيق. كل هذه راح نتعرف عليها من خلال هذا الشرح. ما راح نطول في مقدمة هذا الفيديو، ننتقل إلى الشرح على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى شرح كيفية إنشاء تطبيق يعمل بنظام الأندرويد، تطبيق مراسلة دردشة مثل الواتساب، انستغرام وغيره من هذه التطبيقات التواصل الاجتماعي، أو تطبيق يقوم بتحويل موقعك الإلكتروني إلى داخل التطبيق، ويمكن المستخدمين تصفح الموقع الإلكتروني الخاص بك من داخل التطبيق. كل هذا راح نتعرف عليه، أو راح نقوم بإنشاء هذا التطبيق وتفعيل الإعلانات عليه، كيفية إرسال رسائل إلى المستخدمين الذين قاموا بتحميل التطبيق الخاص بنا من خلال موقع اب كريتور. كما تشاهدون أصدقائي، رابط هذا الموقع تجدونه في الوصف أسفل الفيديو. بعد الدخول إلى الموقع راح يظهر لنا بهذه الواجهة البسيطة. طبعا يمكنك استخدام اللغة الإنجليزية أو ترجمة المتصفح الخاص بك. كما تشاهدون أصدقائي، إذا كنت تملك حساب داخل هذا الموقع تقوم بتسجيل الدخول باستخدام البريد الإلكتروني الخاص بك ومن ثم كلمة المرور. وإذا لم يتوفر لديك حساب تقوم بالضغط على خيار ساين اب كما تشاهدون أصدقائي باللون الأحمر، نضغط عليها ضغطة واحدة فقط. بعد ذلك كما تشاهدون تظهرنا هذه القائمة على يمين أو على شمال الشاشة. في المربع الأول راح نقوم بكتابة الاسم الخاص بنا، راح نقوم بكتابة الاسم الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي. في المربع الثاني اختيار الدولة، يمكنك اختيار الدولة الخاصة بك أو الدولة اللي أنت مقيم فيها، أو تركها على الولايات المتحدة الأمريكية. هذا الخيار غير مهم بالنسبة للتسجيل. ثم ننتقل إلى الخيار الثاني وهو البريد الإلكتروني الخاص بك. راح نقوم بكتابة البريد الإلكتروني في هذا المكان، وبعد ذلك نقوم بكتابة كلمة المرور في الخيار التالي. كما لاحظنا أصدقائي، بعد الانتهاء من كتابة البريد الإلكتروني الخاص بنا، ولكن يرجى كتابة بريد إلكتروني فعال علشان نقدر ندخل على البريد الإلكتروني ثم تفعيل الحساب الخاص بنا على هذا الموقع. وبعد ذلك قمنا بكتابة كلمة المرور، ثم نضغط على إشارة صح كما تشاهدون في هذا المربع الصغير، وبعد ذلك نضغط على خيار إرسال. كما لاحظنا أصدقائي، بعد التسجيل داخل موقع اب كريتور كما تشاهدون أصدقائي، كما لاحظنا طريقة التسجيل أو تسجيل الدخول، انتقلنا إلى هذه القائمة. من هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي يطلب منا مراجعة البريد الإلكتروني لتفعيل الحساب الخاص بنا. راح نقوم بالدخول إلى البريد الإلكتروني الخاص بنا لتفعيل الحساب، وبعد ذلك نعود إليكم مجددا. كما لاحظنا أصدقائي، بعد الدخول إلى البريد الإلكتروني الخاص بنا على الجيميل، على هوتميل، على الياهو وغيره من هذه المواقع، تم إرسال هذا الرابط وهو رابط تفعيل الحساب الخاص بنا. نضغط عليه ضغطة واحدة، وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي على إعادة توجيه، ثم ننتظر قليلا حتى يتم توجيهنا إلى الصفحة التالية، وهي صفحة تفعيل الحساب الخاص بنا على موقع اب كريتور، موقع إنشاء التطبيقات. وبعد ذلك أصدقائي عدنا إلى الواجهة الرسمية أو إلى الصفحة الرئيسية الخاصة بالموقع كما تشاهدون أصدقائي. كل ما هو علينا الآن هو تسجيل الدخول إلى الحساب الخاص بنا بعد التفعيل، وشاهدنا طريقة التفعيل للحساب. في المربع الأول كما نلاحظ أصدقائي نقوم بكتابة الإيميل الخاص بنا، وفي المربع الثاني نقوم بإدخال كلمة المرور. وبعد إدخال كلمة المرور كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار ساين، ثم ننتظر قليلا حتى يتم توجيهنا إلى داخل الموقع، وبعد ذلك نقوم بإنشاء التطبيق الخاص بنا.
وبعد تسجيل الدخول كما شاهدنا أصدقائي انتقلنا إلى هذه القائمة وهي بداية إنشاء التطبيق الخاص بنا. في هذه الصفحة سواء كنت تستخدم جهاز الهاتف الخاص بك أو جهاز الكمبيوتر أو اللابتوب، نفس الطريقة راح نستخدمها على الهاتف أو على الكمبيوتر. في الخيار الأول أو المربع الأول اسم التطبيق راح نضغط هنا ثم نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا. مثلا راح نقوم بكتابة اسم التطبيق اسم عمرو أبرو، يمكنك اختيار الاسم الخاص بك. وفي الخيار الثاني أيقونة التطبيق. طبعا في عنا خيارين في أيقونة التطبيق. الخيار الأول وهو إضافة أو اختيار ملف من داخل الصور أو الأيقونات اللي أنت مجهزها للتطبيق الخاص بك. أو الخيار الثاني اختيار من المعرض. لو ضغطنا على خيار اختيار من المعرض راح يتم توجيهك إلى صفحة المعرض الخاصة بموقع آب كريوتر. من خلال هذا المعرض يمكنك اختيار أيقونة مناسبة للتطبيق الخاص بك، أو يمكنك تصميم صورة على الهاتف الخاص بك أو على جهاز الكمبيوتر ثم اختيار ملف. راح نقوم بالضغط على خيار اختيار ملف كما تشاهدون أصدقائي، راح نقوم بإضافة صورة قناتنا على اليوتيوب كما تشاهدون أصدقائي. راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. من هذه القائمة المنبثقة راح نقوم باختيار صورة أو أيقونة للتطبيق الخاص بنا. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي راح نختار هذه الصورة، نضغط عليها ضغطة واحدة ثم نضغط على خيار Open. كما شاهدنا أصدقائي كيفية اختيار صورة من المعرض الخاص بك من جهاز الكمبيوتر أو من الهاتف، أو يمكنك اختيار صورة من المعرض الخاص بالموقع بالضغط على اختيار من المعرض. وبعد ذلك ننتقل إلى الخيار الثالث وهو خيار اللغة الأساسية للتطبيق. نضغط على هذا السهم ضغطة واحدة. طبعا التطبيق يدعم أكثر اللغات ومنها اللغة العربية، راح نختار اللغة العربية. وبعد ذلك ننتقل إلى الخيار الثالث وهو وصف التطبيق. طبعا راح نقوم بكتابة وصف بسيط للتطبيق الخاص بنا، قناة على اليوتيوب أو تطبيق دردشة أو موقع إلكتروني، معرض صور أو معرض فيديوهات، لك حرية الاختيار. راح نقوم باختيار وصف لهذا التطبيق الخاص بنا ثم نعود إليكم مجددا. وبعد الانتهاء من كتابة وصف التطبيق الخاص بنا، طبعا كتبنا وصف بطريقة سريعة كي لا تطول مدة هذا الفيديو، نضغط على خيار التالي من الأسفل. وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه الصفحة. كما تشاهدون أصدقائي يظهر عدة خيارات أو عدة أشكال لواجهة التطبيق. طبعا يمكنك اختيار أي من هذه الأشكال. راح نقوم باختيار هذا الشكل، يمكنك التعديل على هذا الشكل فيما بعد. وبعد ذلك نضغط على خيار نيكست من الأسفل. وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. كما تشاهدون أصدقائي نقوم بالضغط على خيار أو باختيار ويب آب كما نشاهد أصدقائي، ضغطة واحدة ثم ننتظر قليلا حتى يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. في هذه القائمة تقوم بكتابة في الخيار الأول نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا. كما تشاهدون إذا قمنا بتحويل اللغة العربية إلى اللغة العربية كما تشاهدون أصدقائي في الخيار الأول يمكنك كتابة اسم التطبيق الخاص بك. راح نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا. وفي الخيار الثاني إذا كان عندك موقع على الويب مدونة بلوجر تقوم بنسخ رابط المدونة ثم لصقها في هذا المكان، أو يمكنك كما تشاهدون أصدقائي من الأعلى تقوم بنسخ رابط هذا الموقع، وضع رابط الموقع في التطبيق الخاص بنا بطريقة بسيطة جدا ثم نضغط على خيار Next. كما شاهدنا أصدقائي انتقلنا إلى هذه القائمة. كل ما هو علينا الآن هو الضغط على خيار Go to App Manager كما تشاهدون، نضغط عليه ضغطة واحدة حتى يتم توجيهنا إلى داخل التطبيق أو لداخل الموقع. من داخل هذا الموقع راح نقوم بتعديل جميع أقسام التطبيق وإضافة الإعلانات وكيفية تحميل التطبيق من داخل هذه الصفحة. وبعد ذلك كما تشاهدون بعد الانتقال إلى هذه القائمة ضغطنا على خيار معلومات عامة على شمال الشاشة. الاسم والرمز هذه اللي كتبناها قبل قليل يمكنك تغييرها، تغيير أيقونة التطبيق وإضافة أيقونة بسيطة تظهر أعلى الشاشة إذا قمت بإرسال إشعارات أو رسائل للمستخدمين. تضغط على خيار اختيار ملف ومن ثم تقوم باختيار الأيقونة الخاصة بك. وبعد ذلك اختيار اتجاه الشاشة تقوم باختيارها آلي على حسب الهاتف أو على حسب هاتف المستخدم. وتضمين إذن الموقع إذا أحد من هذا المستخدمين قام بتنزيل التطبيق الخاص بك
يطلب منها التطبيق وهو الدخول إلى موقع الهاتف الخاص به، يمكنك اختيار نعم أو لا. أنا يفضل تركها كما هي. وبعد ذلك تضمين إذن الكاميرا، يطلب التطبيق الخاص بك من المستخدم الدخول إلى الكاميرا الخاصة به، يمكنك اختيار نعم أو لا، يفضل تركها كما هي. وبعد ذلك يقوم بتضمين إذن الوصول إلى الميكروفون كما تشاهدون أصدقائي. وبعد ذلك إضافة أداة إجراء مستخدمين التطبيق، يفضل تركها كما هي. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي من الأسفل نضغط على خيار حفظ، ثم نضغط على خيار موافق. كما تشاهدون أصدقائي عدنا إلى الواجهة العامة. وبعد ذلك إذا ضغطنا على خيار عام كما تشاهدون أصدقائي راح تفتح لنا هذه القائمة. من هذه القائمة يمكنك تعديل لغة التطبيق، شرحناها في البداية، ويمكنك تعديل وصف التطبيق الخاص بك، إظهار الاختيارات كما تشاهدون نعم أو لا. وبعد ذلك هذه الخيارات بسيطة جدا، كل ما هو علينا الآن هو التوجه إلى كيفية إضافة رسالة الإطلاق. كما تشاهدون أصدقائي راح نضغط على خيار رسالة الإطلاق ضغطة واحدة. كما تشاهدون أصدقائي عنوان الرسالة نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا عمرو برو. وبعد ذلك نقوم بكتابة رسالة الإطلاق. رسالة إطلاق التطبيق وهي أي مستخدم يقوم بتحميل التطبيق وتثبيته على الهاتف الخاص به، تظهر هذه الرسالة في بداية تشغيل التطبيق. راح نقوم بكتابة هذه الرسالة وبعد ذلك نعود إليكم مجددا. بعد الانتهاء من كتابة رسالة الإطلاق الخاصة بالتطبيق وهي رسالة بداية تشغيل التطبيق، كما تشاهدون أصدقائي لك حرية الاختيار في كتابة هذه الرسالة حسب محتوى التطبيق الخاص بك. كما تشاهدون يوجد خيارات في الأسفل، يفضل تركها كما هي. وبعد ذلك نضغط على خيار يحفظ. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي ننتقل إلى خيار التصميم ضغطة واحدة. وبعد ذلك يمكنك تغيير الألوان والخط وخط التطبيق والقائمة العلوية، وهذه القائمة ما راح نشرح هذه بالتفصيل كي لا تطول مدة هذا الفيديو. ننتقل إلى خيار الأقسام كما تشاهدون أصدقائي، ثم نقوم بإنشاء قسم آخر وهو قسم الدردشة أو قسم الموقع الإلكتروني الخاص بنا أو قسم قناتنا على اليوتيوب وتحويلها إلى موقع. نضغط على خيار إنشاء قسم. وبعد ذلك تظهرنا هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. في الخيار الأول قسم الويب، وهو إضافة موقعك الإلكتروني إلى داخل التطبيق، أو يمكنك إضافة قسم HTML، يمكنك إضافة قسم الفيديو، الصور، كتابة كما تشاهدون، قسم ملفات، قسم الشات. راح نقوم بإضافة قسم الشات وهي الدردشة داخل التطبيق. نضغط على شات ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. من هذه القائمة عنوان القسم. عنوان القسم هو عنوان القسم داخل التطبيق الخاص بك، تظهر أيقونة لهذا العنوان أو لهذا القسم. راح نقوم بكتابة دردشة. نوع التسجيل كما تشاهدون أصدقائي. الآن إذا أحد من المستخدمين ضغط على خيار دردشة تظهر هذه الخيارات: يقوم بإدخال بريده الإلكتروني كما تشاهدون أصدقائي، أو يقوم بالتسجيل عبر الفيسبوك أو الجوجل أو عبر الجوجل أو الفيسبوك. يمكنك اختيار أحد هذه الإجراءات. لو قمنا بالتحويل المتصفح إلى اللغة العربية، اختياري أو إجباري، راح نقوم بالضغط على خيار بريد إلكتروني أو نضغطها على لا أحد. أنا يفضل تركها لا أحد. صورة الملف الشخصي كما تشاهدون أصدقائي. إذا أحد من المستخدمين دخل إلى قسم الدردشة، إيش الإجراءات المطلوبة من المستخدم؟ يقوم بإضافة صورة الملف الشخصي كما تشاهدون أصدقائي، نضعها مطلوبة. وبعد ذلك السماح بإرسال الصور داخل الدردشات، يمكنك عدم السماح بإرسال الصور أو السماح بإرسال الصور. يفضل تركها السماح بإرسال الصور. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي إرسال الصور في الدردشات الخاصة، يمكنك منع إرسال الصور في الدردشات الخاصة أو الدردشات العامة، أو يمكنك السماح بهذا. أنا يفضل تركها السماح بإرسال الصور. ثم ننتقل إلى الخيار الثالث وهو إرسال ملفات الفيديو. يمكنك منع إرسال ملفات الفيديو، أو يمكنك السماح لها بالمحادثة الخاصة أو في المحادثة العامة. أنا يفضل تركها فقط في الدردشات الخاصة فقط. ثم ننتقل إلى الخيار الثالث وهو إرسال الرموز التعبيرية. طبعا نترك هذا الخيار، السماح بإرسال الرموز التعبيرية. رموز تحويل النص إلى كلام للرسائل الداخل نتركها كما هي. ثم الإبلاغ عن رمز المستخدم نتركه كما هو نعم.
وبعد ذلك ننتقل إلى الخيارات في الأسفل. تعليقات الملف الشخصي، نقوم بالضغط على خيار السماح. إذا أي من المستخدمين قام بوضع صورة ملف شخصي، المستخدمين الآخرين يمكنهم إضافة تعليق على هذه الصورة، نضغط على خيار السماح أو نتركها كما هي السماح. معرض الصور الملف الشخصي، يمكن لأي مستخدم رفع أكثر من صورة على الملف الشخصي الخاص به. ومعرض مقاطع الفيديو الشخصية، نتركها كما هي كما تشاهدون أصدقائي. ثم ننتقل إلى خيار عيد الميلاد. هل نطلب من المستخدم إدخال تاريخ ميلاده؟ كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار اسأل مطلوب. لا يستطيع أي مستخدم أو أي شخص قام بتحميل التطبيق الخاص بنا ثم دخل إلى قسم الدردشة، لا يستطيع الدخول إلى قسم الدردشة إلا إذا كان محمل الصورة الشخصية الخاصة به. وبعد ذلك عيد الميلاد، وهو تاريخ الميلاد لهذا الشخص، ثم جنس أو جنس المستخدم، نقوم بإضافة نعم أو لا. أنا أفضل تركها مطلوب لهذا الخيار. وبعد ذلك الوصف نتركه اختياري. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي إذا انتقلنا إلى الخيار في الأسفل وهي الكلمات الغير مسموح بها، يمكنك كتابة كلمات غير مسموح بها، مثلا أي كلمة غير مسموح بها داخل التطبيق الخاص بك أو داخل الدردشة، يقوم التطبيق بحذف هذه الكلمات تلقائيا. وبعد الانتهاء من هذه الإجراءات ننتقل إلى أسفل هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. الآن إذا انتقلنا إلى هذه الخيارات، كيفية أيقونة الرسائل، يمكنك اختيار إحدى هذه الأيقونات، الأيقونة المفضلة لدي وهي الأيقونة الأولى. وبعد ذلك يمكنك تغيير اللون كما تشاهدون أصدقائي. وإذا انتقلنا إلى الخيار في الأسفل، رمز الملف الشخصي والعناصر الخاصة. كما تشاهدون أصدقائي الملف الشخصي يظهر بهذا الشكل. إذا ما أنت حاب يظهر بهذا الشكل يمكنك رفع صورة أو الانتقال إلى جوجل وكتابة أيقونات ملف الشخصي وتحميلها في هذا المكان. أنا يفضل تركها كما هي، طبعا راح نتركها كما هي كي لا تطول مدة هذا الفيديو. بعد ذلك ننتقل إلى الخيار الثاني وهو الدردشة الخاصة. أنا يفضل هذا الخيار مناسب جدا ومش حاب أني أحط صورة أو أغير هذه الصورة كي لا تطول مدة هذا الفيديو. كما تشاهدون أصدقائي الصور مفهومة في الأسفل ولا داعي لتغييرها. إذا كنت حابب تغيرها لك حرية الاختيار. وبعد ذلك نضغط على خيار يحفظ من الأسفل. كما نشاهد أصدقائي انتقلنا إلى هذه القائمة بعد إضافة قسم الدردشة. وإذا حابين نضيف قسم آخر نضغط على خيار الأقسام. كما تشاهدون أصدقائي راح نقوم بإضافة قناتنا على اليوتيوب. نقوم بإنشاء قسم، ضغط على خيار إنشاء قسم ضغطة واحدة. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار ويب ضغطة واحدة. كما تشاهدون أصدقائي عنوان القسم نقوم بكتابة قناتنا على اليوتيوب، قناتي على اليوتيوب. وفي الخيار الثاني نقوم بإضافة رابط القناة الخاص بنا. راح نتوجه إلى قناتنا على اليوتيوب لنسخ الرابط ثم نعود إليكم مجددا. انتقلنا إلى قناتنا على اليوتيوب كما تشاهدون أصدقائي. هذه قناتنا الرسمية على اليوتيوب، لا تنسى الاشتراك فيها وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. الآن راح نقوم بنسخ رابط القناة من الأعلى، نقوم بتظليل الرابط ثم نسخ، وبعد ذلك نعود إلى موقع آب كريتور كما تشاهدون أصدقائي. في المربع الثاني نقوم بلصق رابط القناة الخاصة بنا كما تشاهدون أصدقائي، ومن الأسفل نضغط على خيار يحفظ. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي عدنا إلى هذه القائمة، نضغط على خيار الأقسام مرة أخرى. كما تشاهدون أصدقائي قمنا بإضافة هذه بداية تشغيل التطبيق. وبعد ذلك كما تشاهدون إلى قسم الدردشة وإلى قسم قناتي على اليوتيوب. يمكنك تغيير الأقسام كما تشاهدون هو الضغط على القسم ورفعه إلى الأعلى لترتيب الأقسام كما تشاهدون أصدقائي. وإذا حابين نضيف قسم آخر قسم الصور كما شرحنا في البداية نضغط على خيار إنشاء قسم، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. تقوم باختيار القسم أو القسم المناسب لك بنفس الطريقة. يمكنك إضافة مدونة بلوجر، يمكنك إضافة أي من هذه الأقسام بطريقة مجانية. الآن راح ننتقل إلى كيفية إرسال الإشعارات أو كيفية إرسال الإشعارات إلى المستخدمين. كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار إرسال الإخطارات ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة، نضغط على خيار الرسالة جديدة.
ثم يتم توجيهنا بعد ذلك إلى هذه القائمة. عنوان الرسالة يفضل كتابة اسم التطبيق الخاص بك، وبعد ذلك ننتقل إلى العنوان الفرعي وهو الرسالة الخاصة اللي راح تقوم بإرسالها أو تقوم بإرسال إشعار إلى المستخدمين اللي قاموا بتحميل التطبيق الخاص بك. مثلا نزل فيديو جديد على قناتي أو عروض جديدة أو يمكنك مشاهدة الفيديو الجديد، لك حرية الاختيار. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي إذا حاب تضيف صورة مع هذا الإشعار تضغط على خيار اختيار ملف ثم تقوم باختيار الصورة، وبعد ذلك إذا حاب تضيف رابط موقع داخل هذا الإشعار تضيف الموقع في هذا المكان ثم تضغط على خيار التالي كما تشاهدون أصدقائي. كما تشاهدون أصدقائي يتم توجيهنا بعد ذلك إلى هذه القائمة. ظهر اسم التطبيق في الأعلى وبعد ذلك ظهرت الرسالة ثم التطبيق كما تشاهدون أصدقائي، وبعد ذلك نقوم بالضغط على خيار إرسال. إذا ضغطنا على خيار إرسال سيتم إرسال الرسالة إلى جميع اللي قاموا بتحميل التطبيق الخاص بنا. هذه الطريقة سهلة جدا. الآن راح ننتقل على يمين الشاشة كما تشاهدون أصدقائي إلى خيار الإعلانات، كيفية إضافة إعلانات أدموب داخل التطبيق. نضغط على إعلانات كما تشاهدون أصدقائي، بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. وبعد ذلك كيفية إضافة إعلانات أدموب كما نشاهد أصدقائي، راح نتوجه إلى موقع أدموب أو إلى صفحة أدموب. شرحنا كيفية إنشاء حساب على الأدموب بالتفصيل، راح نحط لكم رابط هذا الشرح في الوصف أسفل الفيديو. بعد الدخول إلى جوجل أدموب كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار التطبيقات ضغطة واحدة ثم نضغط على خيار إضافة تطبيق. راح ننتظر حتى يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. في الخيار الأول النظام الأساسي لتشغيل التطبيق راح نختار نظام أندرويد فقط، وبعد ذلك هل التطبيق الخاص بك مدرج على متجر تطبيقات معتمد، راح نقوم بالضغط على خيار لا، يمكننا التعديل فيما بعد ثم نضغط على خيار متابعة. راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. اسم التطبيق راح نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا، ثم من الأسفل كما تشاهدون أصدقائي نضغط على خيار إضافة تطبيق، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. لقد أضفت تطبيق عمرو أبرو بنجاح. نضغط على خيار تم من الأسفل، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. كل ما هو علينا هو الضغط على إضافة وحدة إعلانية ضغطة واحدة. كما تشاهدون أصدقائي انتقلنا إلى كيفية إضافة الوحدات الإعلانية. لو عدنا إلى موقع بكريتر كما تشاهدون أصدقائي في الخيار الأول يطلب منا إعلان البانر. راح نعود إلى تطبيق أو إلى موقع أدموب، نعود إلى موقع أدموب كما تشاهدون أصدقائي إعلان بانر. نضغط على خيار إعلان بانر في الخيار الأول ضغطة واحدة. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. اختيار اسم الوحدة الإعلانية راح نقوم بكتابة بانر ثم نضغط على خيار إنشاء وحدة إعلانية. راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. في الخيار الأول الشفرة الأولى وهي شفرة معرف الأدموب الخاص بنا، وفي الخيار الثاني والشفرة الثانية وهي شفرة الإعلان. راح نقوم بنسخ هذه الشفرة في البداية كما تشاهدون أصدقائي، نقوم بتحديدها ثم نسخ، وبعد ذلك راح نعود إلى الموقع. معرف موضع التطبيق كما تشاهدون أصدقائي. في الخيار الثاني راح نقوم بلصق شفرة الأدموب وهو معرف الأدموب وليس معرف الوحدة الإعلانية، ثم نعود إلى أدموب مرة أخرى ونقوم بنسخ هذا الخيار أو هذه الشفرة رقم 2 الشفرة في الأسفل، نقوم بلصقها في الخيار الأول كما شاهدنا أصدقائي في هذا الشرح، نقوم بلصقها في هذا الأول، وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل. إذا حابين نضيف إعلانات البينية نعود إلى أدموب مرة أخرى كما تشاهدون أصدقائي ثم نضغط على خيار تم، وبعد ذلك نعود مرة أخرى ونقوم بإنشاء وحدة إعلانية إضافة وحدة إعلانية، ثم نذهب أو نتوجه مرة أخرى إلى هذا الموقع إعلانات البينية. لو عدنا إلى أدموب مرة أخرى كما تشاهدون أصدقائي إعلان بيني. الخيار الثاني نضغط على هذا ضغطة واحدة اختيار ثم نقوم بكتابة بيني معرف الوحدة الإعلانية أو اسم الوحدة الإعلانية بيني، ثم نضغط على خيار إنشاء وحدة إعلانية. بعد ذلك نقوم بنسخ هذا الخيار في الأول كما تشاهدون أصدقائي
نقوم بنسخ هذا ثم نعود إلى موقع آب كريتر كما تشاهدون مرة أخرى، ثم نقوم بلصقه في هذا المكان كما شاهدنا أو كما شرحنا في السابق. ولو عدنا إلى أدموب مرة أخرى ونقوم بنسخ الشفرة الإعلانية الخاصة بالإعلان البيني، نقوم بتظليلها وبعد ذلك النسخ ثم نضغط على خيار تم. ولو عدنا إلى موقع آب كريتر ونقوم بلصقها في الخيار الأول كما شاهدنا. معرف موضع التطبيق وهو معرف الأدموب نقوم بنسخه في الخيار الثاني، معرف الوحدة الإعلانية نقوم بلصقه في الخيار الأول أو في المربع الأول. ولو سحبنا إلى الأسفل كما تشاهدون أصدقائي يمكنك إضافة جميع الإعلانات بهذا الشكل. الآن راح ننتقل إلى الأسفل وهو إضافة الفيديو بمكافأة. راح نعود إلى أدموب مرة أخرى، نضغط على خيار إضافة وحدة إعلانية ثم إعلان فيديو بمكافأة. كما تشاهدون أصدقائي هذا هو الخيار إعلان فيديو بمكافأة، نضغط على اختيار اسم الوحدة الإعلانية، نقوم بكتابة فيديو أي شيء، وبعد ذلك الوحدة الإعلانية إعدادات الوحدة الإعلانية نقوم بكتابة 25، وبعد ذلك نقوم بإلغاء علامة صح في هذا المكان ثم نضغط على خيار إنشاء وحدة إعلانية، وبعد ذلك نقوم بنسخ معرف الأدموب الخاص بنا تظليلها كامل ثم نعود إلى الموقع ونقوم بلصقها في الخيار الثاني أو في المربع الثاني. نعود مرة أخرى إلى أدموب ونقوم بلصق الشفرة الإعلانية، هذه شفرة الإعلان وليست معرف الأدموب، ثم نعود إلى موقع آب كريتر مرة أخرى ونقوم بلصقها في الخيار الأول أو في المربع الأول. يمكنك إضافة إعلانات يونيتي آدز وجميع هذه الإعلانات الفيسبوك. وبعد ذلك لو انتقلنا إلى الأسفل متى يظهر الفيديو، كما تشاهدون إذا ضغطنا على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة اعرض دائما، هذه تضايق المستخدمين، أو اعرض كل يوم مرة واحدة، تظهر كل 3 أيام، تظهر كل 7 أيام، تظهر مرة واحدة فقط، أو اعرض كل يوم. نضغط على خيار اعرض كل يوم رسالة قبل الفيديو، نقوم بكتابة رسالة قبل الفيديو، مثلا سيظهر الفيديو بعد قليل أو سيتم تشغيل الإعلانات، نقوم بكتابة سيتم الإعلان الآن. هذه الرسالة تظهر قبل ما يظهر هذا الإعلان أو قبل ما يظهر الإعلان في داخل التطبيق للمستخدمين. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي بعد كتابة الرسالة يمكنك كتابة رسالة ويمكنك تركها فارغة، ثم نضغط على خيار حفظ من الأسفل أو يحفظ. كما لاحظنا كيفية إضافة الوحدات الإعلانية داخل التطبيق والربح من كيفية إضافة الأقسام. الآن راح ننتقل إلى الأسفل، نسحب إلى الأسفل ثم نضغط على خيار تحميل التطبيق. من هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي قمنا بإنشاء التطبيق الخاص بنا بشكل كامل. قمنا بإنشاء بداية التطبيق، اختيار شكل التطبيق، وكيفية إضافة الأقسام داخل التطبيق. قمنا بإضافة قسم قناة عمرو برو، وقمنا بإضافة قسم الدردشة، والآن كل ما هو علينا وقمنا بإضافة الإعلان. الآن تحميل التطبيق، نضغط على خيار داونلود ضغطة واحدة، راح نقوم بتحميل التطبيق على جهاز الكمبيوتر ثم نقوم بتحويله إلى جهاز الهاتف الخاص بنا. بعد ذلك نعود إليكم بالتصوير من جهاز الهاتف. عدنا لكم من جهاز الهاتف الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي بعد نقل الهاتف من جهاز الكمبيوتر ورفع التطبيق إلى جهاز الهاتف. كما تشاهدون هذا هو التطبيق اللي قمنا بإنشائه قبل قليل. نضغط على خيار تثبيت ثم ننتظر قليلا حتى يتم الانتهاء من التثبيت. وكما تشاهدون أصدقائي بعد الانتهاء من تثبيت التطبيق اللي قمنا بإنشائه قبل قليل نضغط على خيار فتح، ننتظر قليلا حتى يتم فتح التطبيق الخاص بنا. كما تشاهدون يظهر الصورة اللي قمنا بتحميلها، وهذه رسالة الإطلاق اللي قمنا بشرحها قبل قليل في الشرح. كما تشاهدون أصدقائي إذا كنت حاب تظهر هذه الرسالة معك مرة ثانية تضغط على خيار لا أريد مشاهدة هذه مرة أخرى ثم تضغط على خيار موافق. بعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي انتقلنا إلى داخل التطبيق الخاص بنا. لو ضغطنا على خيار دردشة كما تشاهدون أصدقائي كما تشاهدون يظهرنا من فضلك أكمل ملفك الشخصي، نضغط على خيار موافق
وبعد ذلك نضغط على خيار موافق من الأسفل. اسمك الحقيقي راح نقوم بالضغط وإدخال اسمنا كما تشاهدون أصدقائي. الحالة اختياري. تاريخ الميلاد، هذا تاريخ الميلاد ليس اختياري، نقوم باختيار تاريخ ميلاد معين كما تشاهدون أصدقائي. الجنس نقوم باختيار الجنس ذكر أو أنثى، وبعد ذلك تقوم باختيار صورة، استخدم صورة كاختيار صورة، ثم ندخل إلى المعرض. طبعا الهاتف الخاص بنا لا يوجد لدينا صور داخل الهاتف، نقوم باختيار هذه الصورة. وبعد ذلك كما تشاهدون أصدقائي التعليقات، السماح للجميع بالتعليق، محادثة خاصة، السماح بالجميع. يمكنك السماح لجميع المستخدمين داخل التطبيق الخاص بك من المحادثة الخاصة بك. وبعد ذلك ننتقل إلى خيار تلقي الإشعارات، أيقونة فقط أو كتابة وأيقونة، نضغط على هذا السهم الصغير أو بدون إشعارات، ثم نضغط على خيار حفظ. بعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. كما تشاهدون أصدقائي هذه هي المحادثة الخاصة أو هذه المحادثة العامة كما تشاهدون أصدقائي. هذه صورة الملف الشخصي كما تشاهدون تطبيق محادثة. إذا كنت حاب تعمل محادثة خاصة تضغط على هذه الصورة ضغطة واحدة، ابدأ محادثة خاصة كما تشاهدون أصدقائي. ليس هناك محادثات خاصة، يمكنك البدء بمحادثة خاصة بالنقر على اسم المستخدم. ثم نعود إلى الخلف مرة أخرى. لو ضغطنا على خيار قناتي على اليوتيوب ضغطة واحدة كما تشاهدون أصدقائي راح تظهر قناتنا على اليوتيوب. يمكن لجميع متصفحي هذا التطبيق وهي الدخول إلى قناتنا على اليوتيوب كما تشاهدون أصدقائي، وبعد ذلك راح يتم الدخول لجميع الفيديوهات ومشاهدة القناة الخاصة بنا من خلال هذا التطبيق. كما لاحظنا أصدقائي عدنا لكم من جهاز الكمبيوتر الخاص بنا بعد مشاهدة كيفية عمل التطبيق الخاص بنا. ظهرت قناتنا على اليوتيوب، ظهر قسم الدردشة اللي قمنا بإنشائه، وقمنا بشرح كيفية إرسال إشعارات إلى المستخدمين داخل التطبيق. وإذا كنت حاب ترسل هذا التطبيق للمستخدمين أو لأصدقائك على الواتساب، كل ما هو عليك هو إرسال هذا الرابط كما تشاهدون في الأعلى إلى جميع المستخدمين. أي واحد يضغط على خيار داونلود يتم تحميل التطبيق إلى جهاز الهاتف الخاص به، أو يمكنك تحميل التطبيق على جهاز الكمبيوتر ورفعه على أي من المواقع لتحميله لأصدقائك وللمشتركين على قناتك على موقعك أو غيره من هذه المواقع. لاحظنا أصدقائي كيفية إنشاء تطبيق خاص بنظام الأندرويد وتفعيل الإعلانات على هذا التطبيق، وكيفية إرسال الإشعارات إلى المستخدمين، كيفية إنشاء الأقسام، تعديل ألوان التطبيق، إضافة وإرسال الرسائل للمستخدمين. قمنا بشرح كامل داخل هذا الموقع، راح تجدون هذا الموقع في الوصف أسفل الفيديو. إلى هنا وصلنا إلى ختام شرحنا لهذا اليوم. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. نلقاكم في شرح آخر بمشيئة الله تعالى. دمتم في رعاية الله وحفظه.